vicious hate crimes against Asian Americans who've been attacked, harassed, blamed, and scapegoated. At this very moment, so many of them are fellow Americans. They're on the front lines of this pandemic trying to save lives. And still, they're forced to live in fear for their lives just walking down streets in America. It's wrong, it's un-American, and it must stop. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام. في هذه الحلقة المخصصة للحديث على مستجدات الشيك التحفيزي والحزمة المالية التي صادق عليها الرئيس الأمريكي جو بايدن مؤخرا. كما تعلمون نهاية هذا الأسبوع الذي نصور فيه هذه الحلقة هي بداية الدفعة الأولى من الشيكات التحفيزية. هناك العديد من الإخوان الذين تواصلوا معي والذين توصلوا بالشيك التحفيزي الذي قيمته $1400. فإذا كنت لحد الآن لم تتوصل بالشيك فتأكد أنك إن شاء الله ستتوصل به على مدى الأسابيع المقبلة. تذكروا أن الأوائل الذين سوف يتوصلون بالشيك هم أولئك الذين لديهم حساب بنكي في البيانات الخاصة بإدارة الضرائب الأمريكية. إذا كان الأمر يتعلق بالشيك الورقي أو البطاقة البنكية فالأمر سوف يأخذ وقت. بالنسبة للشيك الورقي يقال أنه سوف يتم البدء في إرساله إلى الناس من ابتداء من 22 من مارس. بالنسبة لأولئك الذين سوف يستفيدون من البطاقة البنكية فهذا الأمر سوف يتم في الأسابيع المقبلة كذلك. وليتذكر الجميع يعني أولئك الذين توصلوا بالشيك التحفيزي الأول $1200 أو الشيك التحفيزي الثاني $600 على أساس بطاقة بنكية فليتأكدوا أنهم سوف يتوصلون ببطاقة بنكية جديدة. لن يتم إيداع الشيك الذي قيمته $1400 في البطاقات القديمة. سوف يتم إرسال بطاقة جديدة بقيمة $1400. فلذلك المرجو من جميع الناس أن يقوموا البحث في بريدهم الذي يتوصلون به كل يوم، لأنه مع كامل الأسف وهذا خبر عن إدارة الضرائب الأمريكية أن هناك العديد من الناس الذين أرسل لهم الشيك التحفيزي الأول أو الثاني عن شكل بطاقة بنكية وقاموا برمي تلك الرسالة لأنهم كانوا يظنون أنها ربما رسائل يتوصلون بها يعني رسائل دعائية أو إشهارية أو بعض البطاقات الائتمانية الكريدت كارد التي يتوصلون بها. تذكروا أن الرسالة التي تحمل البطاقة البنكية المعتمدة من طرف وزارة الخزانة الأمريكية فالرسالة لديها لوجو لوزارة الخزانة الأمريكية. إذا لم يكن هناك لوجو لوزارة الخزانة الأمريكية فتذكروا أن تلك البطائق إما بطائق مزورة أو بطائق دعائية. فحذاري من هذا الأمر لأن هناك العديد من تم الاحتيال عليهم بتلك البطاقة. تذكروا أن البطاقة تحمل اللوجو الخاص بوزارة الخزانة الأمريكية. النقطة الثانية التي سوف أتحدث فيها في هذا الفيديو أتمنى أن لا يكون فيديو مطول لكن هناك معلومات كثيرة سوف أضعها بين أيديكم لكي تعلموا حيثيات ومضامين الحزمة المالية. الكل يعلم أن الحزمة المالية تضم أموال تم ضخها لمساعدة المستأجرين وهناك أموال تم ضخها لمساعدة الناس المتأخرة فيما يسمى بالرهن العقاري أو المورجج. فهناك تقريبا $25 مليار لدعم الإيجار. هناك $30 مليار لدعم الرهن العقاري. فإذا كنت من الناس المتأخرين في الإيجار أو في الرهن العقاري أو ما يسمى بالمورجج بالإنجليزية فتذكر أنه الأموال التي تم توزيعها أو ضخها في هذه الحزمة المالية سوف يتم توزيعها على الولايات. فعليك متابعة هذا الأمر بالدخول إلى الموقع الرسمي للمدينة أو الولاية أو المقاطعة التي تقطن فيها وتكتب مثلا rental assistance مثلا في أورلاندو فلوريدا، rental assistance في ألكسندريا فيرجينيا وهكذا على حسب المناطق التي تقطن بها أو المقاطعة التي تقطن بها. مثلا هنا في أورلاندو هناك مقاطعة أورانج كاوني بفلوريدا أو مقاطعة أوسيولا كاوني وغيرها من المقاطعات للبحث لأنه تلك الأموال التي تمت الموافقة عليها هي لمساعدتك
أو لمساعدة المتأخرين في الإيجار أو مساعدة الناس الذين لديهم تراكم في الرهن العقاري. فيجب متابعة أنه هناك برنامج في ولايتك، في مدينتك، في مقاطعتك تساعد الناس المتأخرين، ويجب عليك التقديم على هذا الأمر لكي تستفيد منه. بالنسبة لأي إنسان استفاد من إحدى البرامج في أي ولاية ويشاهد هذا الفيديو، فالمرجو منكم وضع مثلا اسم البرنامج والولاية التي تقطن فيها حتى يتمكن الجميع من يعني التقديم على تلك المساعدة عوض الاحتفاظ بها لنفسك، لأننا نحاول ما أمكن مساعدة بعضنا البعض حتى يستفيد البعض، لأنه تذكروا أن هذه الأموال أموال دولة. فكل ما هو مطلوب منك فقط وضع اسم البرنامج والولاية التي تقطن فيها حتى يتمكن الإخوان أو الأخوات من الاستفادة من هذا البرنامج. وشكرا للجميع. نبقى في إطار العقار والإيجار والرهن العقاري. فالمستشارة إلهام عمر، وهي مستشارة عن ولاية مينيسوتا، تقدمت بمقترح يوم الخميس الماضي أو يوم الجمعة الماضي. المقترح يهدف إلى إعفاء المستأجرين من المتأخرين في الإيجار وإعفاء أصحاب الرهن العقاري أثناء الجحية. يعني أن المقترح الذي تقدمت به إلهام عمر يطالب الدولة بإعفاء جميع الناس الذين عليهم تراكم في الإيجار أو تراكم في الرهن العقاري، إبان هذه الظرفية التي تمر بها الولايات المتحدة الأمريكية. كما قلت، هذا المقترح الهدف منه الإعفاء التام الكامل لجميع يعني مدفوعات الإيجار أو الرهن العقاري طوال هذه الجائحة، وبالتالي لن يكون هناك أي تراكم للديون على المستأجرين أو أصحاب المنازل أو ما يسمى بالرهن العقاري. كذلك هذا الأمر لن يكون له أي تأثير سلبي في حالة تمرير هذا المقترح. بقول في حالة تمريره وأصبح قانونا، فهذا الأمر لن يكون له أي تأثير على التصنيف الائتماني ما يسمى بالكريدي هيستوري، ولن يكون له أي تأثير على ما يسمى بتاريخ الإيجار أو ما يسمى بالرينتال هيستوري. فهذا الأمر لن يؤثر عليك. في نفس الوقت المقترح الذي تقدمت به إلهام عمر يهدف كذلك إلى مساعدة المالك، أصحاب الملك، لأنهم سوف يتضررون إذا تم إعفاء المستأجر وتم إعفاء صاحب المنزل. فبالطبع هناك أصحاب الشقق أو المنازل الذين سوف يتضررون. لكن إلهام عمر اقترحت إنشاء صندوق لإغاثة المالك، أصحاب أو أرباب الأملاك أو العقارات، لأنهم كذلك عليهم الاستفادة من هذا الأمر. فهناك صندوق سوف يخصص يسمى بصندوق إغاثة المالك لمساعدة أصحاب العقار. نقطة أخرى أريد الحديث عليها في هذا الفيديو، وهي أنه كما تعلمون أن المقترح أو الحزمة المالية التي تم المصادقة عليها من طرف الرئيس الأمريكي جو بايدن تم تمريرها بدون الاستعانة بأصوات الجمهوريين في مجلس الشيوخ، حيث استعملت ما يسمى أداة تسمى بالمصالحة أو reconciliation، بمعنى أن المقترح يتم تمريره في مجلس النواب وينتقل إلى مجلس الشيوخ، وآنذاك يجب فقط تصويت الديمقراطيين ولا نحتاج إلى أصوات الجمهوريين، وهذا ما يسمى بالريكونسيليشن، يعني نحتاج إلى 10 أصوات جمهورية. بالطبع المقترح حينما تم تمريره في مجلس النواب لم يصوت عليه ولا جمهوري ولا نائب جمهوري. حينما انتقل إلى مجلس الشيوخ لم يصوت عليه ولا مستشار جمهوري. هذا الأمر دفع بالحزب الجمهوري إلى التخوف من أن الأمريكيين ربما سوف يكرهون الحزب الجمهوري، لأنه ولا جمهوري صوت لمصلحة هذا المقترح، بمعنى أن ولا جمهوري يريد الخير للمجتمع الأمريكي أو للأمريكيين بهذا المعنى. لكن هناك صقور المجتمع يعني الحزب الجمهوري الذين أكدوا أنهم لن يفقدوا هذا يعني موقع، وأنهم لن يتأثروا، وأن الحزب الجمهوري لن يتأثر بهذا الموقف الذي اتخذه الجمهوريين في الحزمة المالية، لأنهم تم إقصاؤهم بالقانون، تم إقصاؤهم من الحزمة المالية، لأن الديمقراطيين استعملوا reconciliation، وأكدوا أنهم سوف يحاولون ما أمكن استعانة المناصب التي تم يعني انتزاعها في الانتخابات الماضية
من طرف الديمقراطيين، وأنهم سوف يستحوذون على مجلس النواب ومجلس الشيوخ في الانتخابات القادمة لسنة 2022، أو ما يسمى بالميد تيرم إليكشن، والتي سوف يكون هناك انتخابات من أجل إما إعادة السيطرة للديمقراطيين على المجلسين، أو أن ربما الجمهوريين يفوزون بإحدى يعني الغرف، سواء البرلمان النواب أو الشيوخ. فهناك انتخابات في السنة المقبلة أو سنة 2023، آنذاك سوف نعلم هل سوف يسيطر الديمقراطيين على الغرفتين في السنوات المتبقية من حكم الرئيس جو بايدن، أم سوف تعود السلطة إلى النواب أو الحزب الجمهوري لكي يسيطر مرة أخرى. لكن كل ما نريد التأكيد عليه أن الجمهوريون يعتقدون أن الحزمة المالية التي تم تمريرها الآن سوف يكون لها سلبيات كبيرة وكبيرة جدا، من بينها ارتفاع الدين العام الإجمالي للولايات المتحدة الأمريكية، أن الدولار لن تكون له قيمة، لأنه كما تعلمون حينما يتم تمرير الحزمة المالية هذا معناه أن الدولة سوف تطلب من البنك الفيدرالي طباعة نقود جديدة، بمعنى أن النقود سوف تكون أكثر أو بوفرة في المجتمع الأمريكي، بمعنى أن قيمة الدولار سوف تقل. وسوف تلاحظون إخواني أخواتي أنه ربما سوف نلاحظ ارتفاع في أسعار بعض المواد. لاحظوا هذا الأمر وتابعوا هذا الأمر عن كتب. بالنسبة للنقاط الأخرى التي تحدث عليها الجمهوريين، أنه هناك احتمال سوف تكون هناك حالات غش، تزوير، استغلال للسلطة وغيرها. فهذه الأمور سوف يستغلها الحزب الجمهوري في الانتخابات المقبلة، كما قلت الميد تيرم وليس الانتخابات الرئاسية، أتحدث عن الانتخابات البرلمانية التي سوف يحاول الحزب الجمهوري إعادة السيطرة على إحدى يعني الغرف في الكونغرس الأمريكي. النقطة الأخرى التي تثير الجدل الآن في الأوساط الأمريكية هي نقطة الارتفاع الصاروخي لتدفق المهاجرين السريين عن الولايات المتحدة الأمريكية. هناك العديد من الجمهوريين وهناك العديد من الولايات الجمهورية التي بدأت تطالب جو بايدن بالتدخل، لأنه عدد الناس الذين بدأوا يتسللون عبر الحدود الأمريكية المكسيكية أصبح رقم مخيف، ربما وصل إلى 76 أو 97% مقارنة مع السنوات الماضية التي كانت تعرف حكم الرئيس دونالد ترامب. نفس الأمر حتى في الأوساط الديمقراطية، فهناك ديمقراطيون يطالبون جو بايدن بالتدخل لحل هذه الأزمة التي ربما سوف تكون هناك أزمة بين الحدود بين أمريكا والمكسيك، أزمة ربما سوف تكون مأساوية. فهذه الأمور كذلك سوف يتم التركيز عليها قريبا، ونتمنى أن لا يؤثر هذا الأمر على مشروع إصلاح الهجرة. تذكروا مشروع إصلاح الهجرة، هذا الأمر يحتاج إلى تصويت من مجلس الشيوخ، ومجلس الشيوخ فيه تعادل في الأصوات بين 50 صوت ديمقراطي و50 صوتا جمهوري. ولا أعتقد أن جو بايدن سوف يستعمل أداة المصالحة أو ما يسمى الريكونسيليشن من أجل إصلاح موضوع الهجرة. لماذا؟ لأنه بعد الإمضاء على الحزمة المالية هناك حزمة جديدة تسمى بحزمة الانفراستراكشر أو حزمة البنية التحتية، والتي سوف يتم ضخ 3 تريليونات دولار. سوف أتحدث على هذا الأمر. هذه الحزمة سوف يستعمل فيها الديمقراطيون الريكونسيليشن، بمعنى أنهم لن يحتاجوا إلى الجمهوريين لتمريرها. فتذكروا أن هناك العديد من النقاط التي ما زالت تنتظر الرئيس جو بايدن يعني أن يتم تفعيلها، مثل الهجرة وغيرها من الأمور. الآن ننتقل إلى بعض الأخبار التي تتحدث على التوظيف وعلى البطالة في الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة للتوظيف، إذا كنت تقطن في كاليفورنيا فإن شركة شركة ديزني المعروفة، منتجعات ديزني في كاليفورنيا، فإنهم يخططون لفتح المنتجعات نهاية شهر أبريل من سنة 2021، يعني بعد شهر من الآن. وأكدت الشركة أنها سوف تستدعي تقريبا 10,000 عامل للعودة إلى عملهم بعد إجازة بسبب الوباء. كذلك سوف يتم البدء في فتح المنتجعات بنسبة 15% لتنتقل فيما بعد إلى 100%. نفس الشيء أعلنت عليه شركة يونيفرسال ستوديوز وشركة هوليوود، وهي من بين المنتجعات المعروفة في كاليفورنيا. نتمنى أن يتم فتح المنتجعات كذلك هنا في فلوريدا ليعود الناس إلى يعني أعمال وظائفهم قريبا. بالنسبة للبطالة، فهناك مكتب أو بنك جولدمان ساكس، وهو من أكبر يعني
المؤسسات المصرفية في الولايات المتحدة الأمريكية، الذي قام بتقرير أعده مؤخرا. هذا التقرير أكد على أن هناك أو سوف يكون هناك ارتفاع في معدل التوظيف في الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه سوف يكون هناك إلغاء لقيود كورونا التي اتخذته بعض الولايات كتكساس والميسيسيبي، وإعادة فتح الاقتصاد. التقرير كذلك توقع أن نسبة البطالة سوف تنخفض من 6.2% إلى 4%، وأنه غالبا الاقتصاد سوف يعود إلى ما قبل مرحلة الوباء في الربع الثالث من نهاية هذه السنة. هذا كل الأخبار المتعلقة بالحزمة المالية. سوف أضع لكم فيديو مخصص فقط للإجابة على أسئلتكم بخصوص الحزمة المالية. تذكروا أنه هناك سؤال يطرح عليه يتعلق هل سوف يكون هناك شيك رابع. الإدارة الأمريكية وإدارة الرئيس جو بايدن أعلنت أنه ما دام هناك مرض، ما دام هناك وباء، ما دام هناك ارتفاع في البطالة، فهناك احتمال أن يكون هناك شيك تحفيزي آخر. تذكروا في هذه الوقت الذي أضع فيه هذا الفيديو، وهو نهاية الأسبوع التي تلي إمضاء الرئيس الأمريكي جو بايدن على القرار الحزمة المالية. تذكروا أن الآن الظروف في أوروبا غير جيدة، لأنها الآن عرف ظهور الموجة الثالثة من كورونا، وهناك دول في أوروبا الآن تعاني وتخطط للإغلاق. فنتمنى أن هذا الأمر لا ينتقل إلى أمريكا، لأنه في حالة الانتقال إلى أمريكا فإننا سندخل في مرحلة أخرى من كورونا لا قدر الله. يعني نتمنى أن الاقتصاد يعود إلى ما كان عليه، نتمنى أن يعود الناس إلى وظائفهم، ولكن لا نتمنى أن يستمر هذا الوضع، لأن كورونا ليست فقط وباء بل تؤثر على العديد من الجوانب الحياتية للناس. بطالة، ربما فقر، ربما مرض، ربما العديد من المشاكل الاجتماعية والاقتصادية. فنتمنى أن لا ينتقل هذا المرض، ولا أن لا نرى موجة ثالثة من كورونا لا قدر الله. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.